نشوف الحالة دي مع بعضينا كده. 25 years old woman في ال 33rd weeks of gestation is noticed to have a placenta previa. يعني كان عندها placenta previa. Upon cesarean section bluish tissue densely adherent. خدوا بالكم الكلمة دي قوي، adherent دي densely adherent between اليوترس والmaternal bladder is noted. وجود تيشو كده بينفلتريت وادهرنت ما بين الاثنين، ده بيخليني افكر دايما في ابنورماليتي معينه اللي هي ايه؟ بلاسينتا. ما احنا عارفين بريفيا ده البوزيشن هي فين في اليوترس، بس الانفلتريشن ده بيدخل في كاتيجوريز ثانيه اللي هي بلاسينتا بيركريتا. يعني هو هنا في 3 انواع من الاختراق. بلاسينتا اكريتا لما البلاسينتا attaches too deeply into the uterine wall. بلاسينتا increta ال وبلاسينتا percreta يعني وصل infiltration اكتر واكتر. هنا البلاسينتا percreta is a condition where placenta attaches itself and grows through the uterus and potentially to the nearby organs such as the bladder. وهنا هوت الصفه اللي بيقولها ايه الممتحن، ان هو لقى بلوش تيشو دينسلي ادرنت بتوين اليوترس والماتيرنال بلادر. فهي دي تيبيكالي حاله انفلتريشن لليوترس من البلاسينتا وواصل لمرحله متقدمه اللي هي بلاسينتا ايه؟ بيركريتا، زي ما تم الايه الاختيار، اللي هو اكريتا انكريتا بيركريتا اللي هي واصلها بره كمان وصل الايه للبلادر. فدي حاله بلاسينتا بيركريتا عشان وصل الاختراق حتى بياند ايه اليوترس. فالمهم قوي ناخد بالنا من كلمه انه وصل للبلادر دي، لانها هي هتشخصها ما هياش اكريتا ما هياش انكريتا، دي بلاسينتا بيركريتا بره البي مع بره يعني البي والبي يعني قرب بعض بره اليوترس، افتكروها كده. 46-year-old woman presents with 12-hour history of severe epigastric pain radiating للباك. يبقى severe epigastric pain radiating للباك وده يخليني دايما افكر في موضوعات البنكرياتايتس او نقول لي pain رايح للباك دي. It is associated with profuse vomiting. ماشي مع pancreatitis برضو. She is currently awaiting a cholecystectomy for gallstones. ده typical يعني الستون بقى على الحظ يعني، وهي waiting ايه؟ جت سدد البنكرياتيك داكت وعامله acute pancreatitis. Her abdominal X-ray reveals sentinel loop sign of small bowel. هقول لكم ايه دي دلوقتي. What is the most likely diagnosis؟ اللي حاصل الآتي: لما بيبقى في inflammation جامد في جزء من الانتستين زي مثلا البنكرياس هنا اهوت، تبص تلاقي اللوب بتاع الانتستين اللي جنبه انفليمد، ما هو متلمسه عليه ومش قادره ايه تتحرك. هو المنطقه ابو لمس يعني في انفلاميشن جامد وهي دي مش قادره تتحرك جنبه، بينفول. فبتدخل ايه في نوع من اللوكالايز الياس، تلاقي جاز في المنطقه دهيت قرب الحته اللي فيها الانفلاميشن. فلقينا سنتينال لوب ساين مع الاعراض اللي فاتت دي تمشي مع اكيوت ايه بانكرياتايتس، لان الاعراض هنا هو بتنطق يعني زي ما احنا شايفين البين راديتنج للباك وهيستوري اوف جول ستونز مستنيه الاوبريشن. كل دي تمشي مع ايه؟ بانكرياتايتس. طبعا ايه؟ بيريكاردايتس مش بين راديتنج للباك بالمنظر ده. رابتشر اورتيك انيوريزم هتيجي بصوره ثانيه. ميزنتريك اسكيميا ملهاش دخل بالجول ستونز. ومفيش سنتينال لوب ساين. فكل دي يعني الحقيقه الاعراض دهيت ناقص يقول لي السيرم اميليز ايه عالي كمان عشان تبقى بانكرياتايتس. بيجاستريك بين راديتنج للباك. بيرفوريتد ديودينال ألسر ممكن تبقى ديفرنشال دايجنوزس لان بتirritate البنكرياس وتعمل ريفيرد بين للباك، ممكن تحصل، بس غالبا جاستريك ألسر هي اللي تعمل كده. واذا حصل عامه كده بيبقى السنتينال لوب ساين مش ظاهره، وجودها دي يؤكد ان في انفلاماتوري كونديشن في منطقه البنكرياس، قام اللوب بتاع الانتستين دي بقى فيها الياس وحصل السنتينال لوب ساين.